متزوجة ولا عازبه، خدامه، قاعدة في الدار، المهم مهما كانت صفتك، الا كان عندك هذا النوع من الناس في حياتك يبقى سكري عليهم البيبان وحاولي ت éviter يهم. كاين ناس بزاف تقول لك بلي انا تابعاني تابعاني تابعه تابعاني العين، ما كان لا تابعه لا عين. على بالك التابعة هي انسان بحد ذاته. كاين في الخدمة ولا في الدار ولا تلقاي دائما واحد يتبع فيك ويشوفك واش درتي اليوم. الا كنتي شابه يقول يهضر عليك، كنتي ماشي شابه يهضر عليك. اليوم درتي حاجة زينة يهضر، درتي حاجة شينه يهضر، تلاقي به في الطريق يقابلك وراكي رايحة. هذه هي التبيعه en personne، فهمتوا؟ هذه هي التبيعه. اما لا بعدوا هذو الناس، ما تحتاجوا لا راقي لا هم يحزنون، لا راقي لا سيدي زكري. بعديهم تبراي وتروح عليك هذه التابعة وتولي الله الله عليك.